مين انت؟ شو عم تعملوا هون؟ أنا دكتور ومعي مريض بدي أسعفه. شو مرضه؟ وقع من على الشجرة. شو معك مصاري؟ معي شوية مصاري بدي اشتري له فيهم دواء. معكم سلاح؟ ما معي. فتشون. ما معه شيء. شو هذا؟ هذا دواء بدي احطه بإبرة واعطيه اياه. ليش ما اعطيته اياها؟ لأنه ما معي إبرة. إذا بتعرف شي صيدلية دلني. شيلوه، تعال معي. بس شوي شوي عليه إذا بتريد. إيه شوي شوي على إيده اليسار، شوي شوي. الله يسلمك ويرضى عليك. يا الله يسلمك. يا اهلين اهلين يا حبيبتي. الحمد لله الله على سلامتك. تؤمرني. تمام الحمد لله. الله لا يحرمنا. الاولاد كيف؟ وين الاولاد؟ بالمدرسة. ايه ايه صحيح، هلا وقت المدرسة. سطحوه شباب. شوي شوي بس شوي شوي. يا أخ، هي مصرياتك عمي. بتاخذ ابو الجماجم بتروح بتجيب الدواء لعمك.